وختام نشاطنا من مسرح الهواء الطلق بوهران، حيث أحيت أمس الفنانة اللبنانية نجوى كرم حفلا ساهرا أمتعت فيه الجمهور بأغانيها المشهورة. بمسرح الهواء الطلق وبمناسبة الاحتفالات الخاصة بخمسينيات عيد الاستقلال، أبحر الجمهور الوهراني من خلال السهرة الفنية التي أحيتها الفنانة اللبنانية نجوى كرم إلى مراسي النغمة العربية بألحانها الشجية. ما عندي تخوف من الشعب الأصيل اللي بحب الأصالة، ما عندي تخوف من الشعب اللي فات صوتي وأغنية على بيوتهم، ما عندي تخوف من شعب بعرف كرمه لأنه عرف كرمني، ما عندي تخوف من شعب بيعرف يستقبلني وبعرف أنا لقيه. وتجاوب الحضور مع الوصلة الغنائية التي أبدعت في تقديمها الفنانة نجوى كرم، صانعين بذلك أجواء مميزة. أطلب ربي إن شاء الله يكون الحال كما هكذا، ديما فرحة وديما سهرات لطيفة عائلية. يعني الحفلات جد رائعة وحاجة راقية، حاجة محترمة. صافي بليزير، واحد يخرج مضايق وكاع صافي بليزير، حاجة مليحة. أورغانيزي بيان. ويسعى ديوان الثقافة والفنون لمدينة وهران إلى تعزيز استمرارية التواصل بين الجمهور والفنانين الجزائريين والعرب.